السلام عليكم، أنا طارق بقدم محتوى ترفيهي وفلوجز وسفر. لكن لو متابعني من زمان هتعرف ان انا مهتم قوي بالقضية الفلسطينية. فلسطين برضو كانت تحت الاحتلال البريطاني. I hope one day Palestine will be free again. Where are you from? From Israel. Where is it? Middle East. No, I'm from the Middle East and I don't know any country with this name. I just know Are you Palestine. serious? مع ان المحتوى اللي بقدمه ترفيهي بعيد عن السياسة وما يدور حولها، إلا إني دايما حاضر على كل مواقع التواصل الاجتماعي بجانب القضية الفلسطينية، ولازم أفكركم وأفكر نفسي بإن هي دي الأصل ومش مجرد ترند. واهتمامي بيها ده زي أي اهتمام شاب عادي شايف شعب عربي زينا بيتعرض لكل أشكال الظلم في ظل تواطؤ دولي من حكومات أجنبية وللأسف أحيانا عربية. هل تعلم حين وصلت إلى هنا كنت مصدوما؟ صدمت لرؤية أشخاص لطيفين مع قلب طيب. لو انت مسلم فالمسلمين بيضطهدوا مسجدنا اولى القبلتين المسجد الاقصى بيتهان هناك. فليشهد العالم والتاريخ الكتابة جوا المسجد الاقصى، خلقونا جوا المسجد الاقصى. ولو انت مسيحي فالمسيحيين في فلسطين برضه بيضطهدوا، وكنيسة القيامة اهم كنيسة في العالم المسيحي موجودة برضه في القدس وبتتهان زيها زي المسجد الاقصى. اعتدت عليهم بالضرب. كل ما يحاولون فعله هو الدخول والوصول إلى كنيسة القيامة للاحتفال فقط بأعياد دينية. ولو انت انسان فما ينفعش تسكت على الظلم والاضطهاد اللي بيحصل هناك، وهي دي الاسباب اللي بتحركني وبتحرك اي شخص تاني مناصر للقضية الفلسطينية. لكن الاسباب العامة دي لما بتزود عليها اسباب شخصية الموضوع بيبقى عندك اقوى بكتير. ده مالك صاحبي الفلسطيني اللي قابلته لما كنت بدرس في قبرص التركية. أول فلسطيني قابله في حياتي، وبصراحة ساب لي انطباع جيد جدا عن كل الفلسطينيين. كان راجل جدع، أخلاقه كانت ممتازة، ومن أول ما عرفته وعاملني زي أخوه الصغير. مالك خلص سنين كليته واتخرج ورجع فلسطين، اتجوز هناك، وبعد 4 شهور جواز جالي خبر غريب جدا ممكن يكون عدى عليك زي أي خبر بيعدي كل يوم. الاحتلال الإسرائيلي اعتقل واحد فلسطيني، لكن الخبر ده وصلني بطريقة مختلفة. الاحتلال الإسرائيلي قبض على واحد من أنظف الناس اللي أنا قابلتها في الكلية. ظلم كل ذنبه إن هم طمعانين في أرضه. مالك قعد شهور وسنين في السجن، بنته اتولدت وهو في السجن، وبعد 3 سنين خرج، لكن ما زال آلاف الفلسطينيين التانيين محبوسين ظلم. ومن الفلسطينيين دولت 2 من عيلة مالك برضه، والاتنين دولت مقداد القواسمة وعلاء الأعرج، المعتقلين إداريا ومضروبين عن الطعام 45 يوم لحد لحظة تصوير الفيديو ده. طيب ليه مضروبين عن الطعام؟ ليه الأسرى الفلسطينيين بيضربوا عن الطعام ويموتوا بالبطيء؟ مش كفاية إن هم محبوسين؟ ويعني إيه اعتقال إداري اللي أنا لسه قايلها دي؟ لكن مش أنا اللي هجاوبكم، مالك هو اللي هيجاوبنا على الموضوع ده. منورنا والله يا عم مالك. تحياتي لك أخي طارق الحبيب، تحياتي لك ولكل مستمعينك، وشكرا جزيلا على الدعم. عرفنا وقول لنا بقى إيه الاعتقال الإداري ده؟ أخي طارق، بالنسبة للاعتقال الإداري الموضوع كالتالي: الاحتلال الإسرائيلي وصل لحالة تسمى بالهوس الأمني. الاعتقال الإداري هو اعتقال احترازي من غير سبب أو تهمة، ليس له سقف زمني. الاعتقال الإداري ممكن يكون على تقارير كيدية، ممكن يكون حتى إذا الاحتلال عرف أنك حلمت حلمي يعني لا تتناسب مع سياساته العامة، وهذا حصل فعلا مع أحد الإخوة، ممكن تكون هذه الحلمة هي سبب في الاعتقال الإداري. If you are a big fan of let's say La Casa de Papel and you are watching every series and you are liking everything, you are sharing everything to your Facebook page, does that give the government the right to arrest you because you are a little bit dangerous to the community and you might do like them? Certainly does not give them the right to do anything, because it's a universal law of human rights that you're allowed and that you're supposed to express your opinions about whatever you want without getting arrested, without running the risk of getting in trouble. طب مدته بتكون قد إيه الاعتقال الإداري ده؟ من مشاكل الاعتقال الإداري الكثيرة إنه هو أصلاً ما له سقف زمني، ما له مدة. يعني ممكن أنت تعتقل، يعني تحكم 5 أو 6 شهور مثلاً، لكن انتهاء الاعتقال الإداري هو لا يعني انتهاء ال5 أو 6 شهور هذه اللي أنت انحكمتها، لأنها ال5 أو 6 شهور هاي باختصار هي قابلة للتجديد مرة و2 و3 و4 و5. فأنت ممكن تأخذ 6 ورا 6 ورا 6 وتقضي 2 و3 و4 سنوات و5 سنوات، وحصل فعلاً. وأنا أعلم من الأسرى من قضى 10 سنوات ومن قضى 15 سنة ومن قضى 17 سنة متفرقات في الاعتقال الإداري من غير أي
أي تهمة أو أي قضية. يا ربي على الظلم. Do you know that in Palestine the Israeli occupation arrests Palestinians for just thinking that they might be dangerous for the Israeli community? Yeah, unfortunately I do know that, and I can't even imagine. It's horrible and it should not happen. It's really outside of the frame of human rights. No one should even feel that they can't do anything in their own place. طيب وليه بيقبضوا على الشباب دول بالذات؟ يعني ليه الاحتلال قبض على مقداد وعلاء وفي كام أسير فلسطيني تانيين؟ هو باختصار الضفة الغربية تماما كباقي الدول مقسمة إلى مدن، كل مدينة عليها ضابط من الاحتلال يدير شؤونها. هذا الضابط لديه قوائم بالشباب الفاعلين، الشباب المؤثرين في المجتمع. ممكن يكون هؤلاء الشباب متفوقين دراسيا، مقبولين اجتماعيا، هم محط إجماع عند الناس. فالاحتلال لديه يعني سياسة أو حملة تسمى حملة قص العشب. هو معني أن يجتث أصول هذه الشباب اللي ممكن تكون إيجابية وتوجه الشارع أو الرأي العام بطريقة لا تناسب هذا الاحتلال. هو يعني معني بأنه يجتثهم من الصغر، فبيقوم باعتقالهم بالاعتقال الإداري من غير تهمة أو سبب أو قضية. وهذا تماما اللي حصل مع أخونا مقداد القواسمي وعلاء الأعرج. صدقا أخي طارق، هؤلاء الشخصان أنا أعرفهما حق المعرفة. أحدهما نسيبي أخو زوجتي، والآخر هو صهري زوج بنت عمي. يعني شباب مثل الورد من خيرة الناس اللي ممكن تلتقيهم. مقداد القواسمي شاب حسن الخلق، طيب المعشر، بار في والديه جدا، إنسانه طيب لا يخرج منه إلا طيب، يعني مثال يحتذى به صدقا بين الشباب. أنا ما بتعرفوش كيف بنقضي الليل، ما بتعرفوا كيف. أنا بنام من الغلب، أنا بدي أنام، أنا مش عارفة أنام نهائيا. لما أنام بنام غصب عني، بحس حالي خنت ابني، إني وقفت الدعاء، إني رحت نمت، وقفت لحظة إني أدعي له. بالنسبة لعلاء الأعرج شاب لا تصفه الكلمات، متفوق جدا جدا جدا. كان من الأوائل العشرة على فلسطين في الثانوية العامة، كان الأول على قسمه في الهندسة المدنية في جامعته، مثقف، مفكر، أديب، كاتب. لكن وجود هذه النخب في المجتمع الفلسطيني اللي من شأنها أنها ترتقي في هذا المجتمع وتطوره ويصبح مجتمع منافس للمجتمع الصهيوني، يعني هي غير مرغوب فيها. وهذا هو السبب الرئيسي اللي بيخلي الاحتلال الإسرائيلي يعتقل أمثال هذه الشباب. أيوة، يعني بيحاولوا يقبضوا على أي شخص ناجح وكويس في المجتمع الفلسطيني. نعم تماما بالضبط. ولسه هؤلاء الشخصين اللي بنحكي عنهم هنالك غيرهم مئات الأسرى المعتقلين إداريا، من ضمنهم 5 أسرى حاليا مضربين عن الطعام من فترات طويلة. علاء الأعرج مضرب عن الطعام منذ 30 يوم تقريبا. مقداد القواسمي مضرب عن الطعام منذ 50 يوم تقريبا. ولك أن تتخيل يعني الإضراب عن الطعام ل50 يوم متواصلات من غير أكل أو شرب، فقط يشربون القليل من الماء إن توفر ذلك. الجسم يفقد قدراته على السمع وقدراته على النطق، ويصبح يرى بصعوبة بالغة، والأجهزة الحيوية تبدأ تتناقص وتفقد قدرتها يعني شيئا فشيئا. الوضع مزري والحالة صعبة جدا جدا، وهم بحاجة حقيقية وماسة للدعم والتضامن. طب آخر سؤال بقى، ليه الأسرى الفلسطينيين بيضربوا عن الطعام؟ يعني مش كفاية إن هم محبوسين ظلم، كمان بيموتوا بالبطيء. الأسرى يقدمون على خطوة الإضراب ليس حبا في تجويع أنفسهم أو إلقاء أنفسهم إلى التهلكة. باختصار، هؤلاء الأسرى المظلومون المضطهدون لا يملكون وسيلة أخرى يدافعون بها عن أنفسهم وينشرون بها قضيتهم ومظلمتهم إلا أمعاءهم الخاوية. بإضرابهم عن الطعام يعني ممكن الشارع يتفاعل والناس يعني تشكل ضغط إعلامي وحقوقي على الكيان الإسرائيلي الصهيوني الذي انتزع حقوق هذه الشباب وأودى بهم إلى الهاوية. لذلك الأسرى يضربون حتى يتحرك الناس والمؤسسات الحقوقية وتشكل ضغطا على الاحتلال، والاحتلال بدوره خشية أن خلينا نحكي أن يفضح بين الناس وتفضح جرائمه، هو يعني ممكن أن يفرج عن هؤلاء الأسرى. لذلك الإضراب عن الطعام هو وسيلة للخروج من الموت إلى الحياة، ليست وسيلة لإماتة النفس كما يعني يظن بعض الناس. تمام، شكرا والله يا باشمهندس، عرفتنا معلومات جديدة، والسلام عليكم.
شكرا لكم وجزاكم الله خيرا. طيب ايه المطلوب مننا دلوقتي عشان نقدر نساعدهم ونناصرهم؟ اننا ننشر عنهم ونعرف الناس بقضيتهم، يعني هم اتحبسوا ظلم واضربوا عن الطعام عشان دي الحاجه الوحيده اللي قدروا يعملوها، وانا بعمل الفيديو ده وبعرفكم بقضيتهم عشان دي الحاجه الوحيده اللي انا اقدر اعملها. انت تقدر تشارك الفيديو، تعرف غيرك، تدعي لهم بالليل، اعمل ده. انا جوان بنت الاسير كايف، ليش ما يسألن عن بابا؟ انا بدي بابا له 51 يوم مضرب عن الطعام، ليش مش سألين على بابا؟ بابا انقذوا بابا، انقذ عم محمود، يا رب تفرج عليك يا بابا، عقول جميع الأسرى، يا رب يا رب بدي بابا. استخدم الهاشتاجات واكتب عنهم في حساباتك في مواقع التواصل الاجتماعي، وزي ما سيدنا النبي ما قال ولا تحقرن من المعروف شيئا. حتى لو حاجه انت شايفها صغيره ومش هتأثر، صدقني الحاجه دي ممكن تكون اكبر بكتير مما انت تتخيل. واخيرا الحريه لمقتدى قواسمه، الحريه لعلاء الأعرج، الحريه لكل الأسرى الفلسطينيين، لا للاعتقال الإداري، لا للاعتقال الإداري، لا للاعتقال الإداري.